هو المدافع المالي سليف كولوبالي لاعب الاهلي السابق فين دلوقتي؟ في سنة 2018 الاهلي تعاقد مع المدافع المالي سليف كولوبالي لاعب مازيمبي السابق في صفقة انتقال حر. لاعب سبق وفاز بدوري ابطال افريقيا مع مازيمبي وكان بيقدم مستوى هايل، وانضم للنادي الاهلي بعد طلب من كارتيرون مدرب النادي الاهلي وقتها اللي سبق ودربه في مازيمبي. بعد ما انضم سريعا اصبح لاعب اساسي وقدم مستوى جيد جدا في البداية، وكان لاعب فعلا رغم انه مش سوبر ستار ولكن عنده شخصية وبيلعب بحماس وعاوز يقدم حاجة للنادي الاهلي. هو مش بس كان متألق على المستوى الدفاعي، لا كمان على المستوى الهجومي كان دايما النادي الاهلي بينفذ الضربات الثابته على سليف كولوبالي اللي قدر يسجل في دوري ابطال افريقيا هدفين امام تاون شيب وامام كامبالا سيتي، وهدفين كانوا فعلا مهمين جدا في رحله النادي الاهلي في البطوله دي. ورغم انه خسر البطوله دي في النهائي امام الترجي، ولكن سليف كولوبالي كان واحد من اهم لاعبي النادي الاهلي بشكل كبير وكان لاعب مؤثر فعلا، بالاضافه انه قدر يسجل في المصري وصنع هدفين قدام الاتحاد السكندري، وكان فعلا على المستوى الهجومي حل ممتاز بالنسبه للنادي الاهلي. ولكن بعد خساره دوري ابطال افريقيا كارتيرون رحل عن النادي الاهلي، وبعدها كولوبالي تقريبا اختفى، ما قدرش يقدم حاجه تذكر وقتها مع النادي الاهلي، علشان بعد 22 مباراه لعبهم مع النادي الاهلي سجل 3 اهداف وصنع هدفين يرحل ويتم فسخ عقده بالتراضي. وعلشان تعرف تاثير كارتيرون على مسيره اللاعب ده، كارتيرون بعد ما رحل من الاهلي انضم للرجاء، وبعد ما رحل كولوبالي طلب ضم اللاعب وفعلا انضم للرجاء، ولكن بعد 3 شهور مباراه وحيده فقط رحل عن النادي بسبب سوء مستواه، علشان في 2020 ينضم النادي حوريه كوناكري الغاني واللي بيلعب معاه حتى الان. وكولوبالي حاليا عنده 37 سنه. قول لي بقى في الكومنتات تحت الحلقه اللي جايه تكون عن مين من سلسله حلقات هو فين دلوقتي؟